الشعب المغربي راه كيطالب بالصحة والتعليم اصاحبي. انا ما كنعرف الشعب المغربي، الشعب المغربي هو الملك اللي ما كيتبعش اوامر الولي الامر الملك ماشي منا وماشي احنا منه، يبتعد عنا ويفعل ما بجهده واللي بجهده يديرو. علاش ما باش يحقق لهم المطالب ديالهم في الصحة والتعليم؟ ما من حقين حتى واحد شي مطلب ولا عجبو شي واحد يديرها، عجبو يعيش معنا ما عجبوش يخوي علينا البلاد. واش الملك اله اصاحبي؟ الملك هو الرب ديال الدنيا وديال العالم. كيفاش الرب؟ واش اله الملك؟ الملك هو المعبود ديالنا، ريت الصورة ديال ملكنا انت. الملك هو اللي كنعبدو، حنا كنعبدو الملك، ما كنعرفوا لا الله لا جهنم لا جنة، كنعرفوا الملك كنعبدو الملك. اذا في المغرب هذاك البرهوش مشكلة. لا مشكلة. هو الملك ديالنا كنعبدوه كنصليو عليه الصلوات الخمس، كنصليو لسيدنا وكنطلبوا سيدنا يحقق لنا الامور ديالنا. هو الرب ديالنا، هو الرب ديالنا، هذا هو الرب ديالنا. أتمانع؟ خويا لا أمانع. أنت من أنت؟ وأنت من ربك؟ وأنت من ربك؟ أنت من ربك؟ الله. هل أنت مخول لك تسألني من ربك؟ ما دينك؟ ما هو إسلامه؟ ما هو رسولك؟ أنا سولتكم قلت لك أودي واش الرب هو الملك، الرب ديالنا هو الملك، كنعبدوا الملك حنا. بسم الله الرحمن الرحيم، لا إله إلا الله. أتوب إليك وأعبدك يا مالك الغالي، أنت ربي وأنت خالقي وأنت كل شيء، وأمرني وأنا أنفذ، حتى لو تأمرني بقطع رأسي سأقطع رأسي. انتهى الكلام، تفضل اش بغيتي خذ. استغفر الله، هادشي كدير فيها صاحبي راه كفر. ما كنعرفش الله، أنا ما كنعرفش الله، كنعرف الملك أنا. نهار اللي تم ولكن الملك ما عطاكش الصحة، اسمع ما عطاكش التعليم. ما كنعرف لا صحة لا تعليم. أنا كنعرف الملك، قال لي موت موت، قال لي نعيش نعيش، ولي أمري والله وصاني على طاعة الله والرسول وأولي الأمر منا. لا ولكن قلت الله ماشي ما كاينش الله. أنت كتعيش في أوروبا وتعجج الأوضاع في وطني، أنا ما كنعرفش وكنعرف الملك. قال لنا كنتسناو الأمر من عند سيدنا، ما دام الأمر سيدنا ما عطاناش الأمر حنا باقيين مقيدين بالأمر. ولكن ها هو دابا الملك كتعبدوه، ما كاين لا والو. عليك اخويا، الساعة اللي انتم غادي للجنة، الساعة اللي انتم غادي للجنة تعرض لي وردني لجهنم. انت راك كتعبد شي اله اخر ما نعرف. انا كنعبد الاله ديالي هو الملك، هو سيدنا محمد السادس نصره الله ورضي الله عنه وارضاه.